والمتحدث الشاب جقاكة بي بغداد. اعذروني جاي احجي عن صوت ناصر سوالف لان راحاتي توجعني وسنوني من والله العظيم. المهم انا بعد قلبي مجيب لكم الاعتراف مال روني ابن النجف على صديقه كابوس. المهم هنا أنا روني ايش قد له، والمتحدث الشاب جقاكة بي بغداد. اعذروني جاي احجي عن صوت ناصر سوالف لان راحاتي توجعني وسنوني من والله العظيم. المهم انا بعد قلبي مجيب لكم الاعتراف مال روني ابن النجف على صديقه كابوس. المهم هنا أنا روني ايش قد له، والمتحدث الشاب جقاكة بي بغداد. اعذروني جاي احجي عن صوت ناصر سوالف لان راحاتي توجعني وسنوني من والله العظيم. المهم انا بعد قلبي مجيب لكم الاعتراف مال روني ابن النجف على صديقه كابوس. المهم هنا أنا روني ايش قد له، والمتحدث الشاب جقاكة بي بغداد. اعذروني جاي احجي عن صوت ناصر سوالف لان راحاتي توجعني وسنوني.